بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعزائي عزيزاتي المتابعين والمتابعات، المشاهدين والمشاهدات، تلاميذ والتلميذات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا مرحبا بكم في حصة جديدة من حصص الرياضيات، هذه المرة مع تتمات تصحيح السلسلة رقم 1 المتعلقة بالعمليات على الأعداد الصحيحة والأعداد العشرية، المستوى الأول إعدادي بيوف خيار فرنسية الرياضيات. إذا كنا وصلنا في التمرين رقم 7. ميتي أو mettre les parenthèses et les crochets pour que l'égalité soit vraie. قالك هنا غنديرو المعقوفات نديرو الأقواس باش تكون هاد l'égalité هاد المتساوية تكون صحيحة. إذا شنو هي المتساوية؟ عندنا هنا هي 5 في 4 ناقص 1 زائد 2 في 2 كتساوي، هنا راه ماشي 34 راه 35. إذا قمت بالتصحيح ديالها. إذا شوفوا معايا هنا، لاحظوا معايا. إذا باش تكون إلا حسبنا، إلا درنا هاد العملية هادي ما حسبنا، لما درنا لا أقواس لا كروشي لا معقوفات، اش عطينا هاد العملية؟ غتعطينا هنا أولا، هنا عندنا لا سوستراكسيون، عندنا هنا لاديسيون، عندنا هنا لا ملتيبليكاسيون، عندنا دوز اوبيراسيون ديال لا ملتيبليكاسيون. دونك 5 fois 4 ça fait 20 moins 1. إذا غنسبقو لا بريوريتي غتكون لا ملتيبليكاسيون. moins 1 plus 2 fois 2 c'est 4 plus 4 égale 20 moins 1 c'est 19. 19 plus 4 19 plus 4 ça fait 23. إذا ماشي هي 35. وبالتالي هاد العملية هادي، هاد ليغاليتي هادي، pour que ça soit vrai il faut qu'on met les crochets et les parenthèses. donc خصنا نديرو لي كروشي ونديرو لي بارونتيز باش هاد ليغاليتي هاد المتساوية تكون صحيحة. إذا نديرو 5 مضروبة في 4 ناقص 1 زائد 2 في 2 إيغال. نبداو بلي كروشي. نديرو 5 في، ونحلو الكروشي ديالنا، نجيو لهنايا وغنديرو 4 ناقص 1 اونتر بارونتيز، 4 ناقص 1 اونتر بارونتيز زائد 2 مضروبة في 2 وعاد نسدو الكروشي. إذا لاحظوا معايا هنا، إلا حسبنا هاد العملية هادي، نحسبوها تساوي هي 5 في، دونك هنايا 4 موان 1 سي 3 entre parenthèses plus 2 fois 2 c'est 4 égale هي 5 fois 3 plus 4 c'est 7. 5 fois 7 5 في 7 هي 35. إذا هاد العملية راه هي صحيحة. دونك هنايا العملية غتكون هادي، إلا رجعنا غنصحوها. دونك خصنا نديرو 5 هنايا فوا نحلو الكروشي الأول. دونك 5 fois 4 moins 1 on doit le mettre entre parenthèses plus 2 fois 2 ونسدو الكروشي ديالنا égal à 35. دونك هذه هي العملية الصحيحة اللي غادي تخرج لينا هي 35. خصنا نكونو نديرو لي بارونتيز هنا 4 ناقص 1 اونتر بارونتيز ونديرو لي كروشي هنايا. إذا جيت 5 هنا وفي الآخر ديال العملية. إذا هذا بالنسبة ليكزيرسيس نيميرو 7. اون باس مانتونو ا ليكزيرسيس نيميرو 8. ليكزيرسيس نيميرو 8 شنو كيقولوا لينا؟ dans chaque égalité de la forme k facteur a plus b entre parenthèses est égal à k fois a plus k fois b, ou k facteur de a moins b entre parenthèses est égal à k fois a moins k fois b. Retrouver a, b et k. إذا عندنا هاد لي زيغاليتي هنايا، غادي نحاولو ما أمكن في كل إيغاليتي هنايا غنحاولو نخرجو شحال هي كتساوي ك وشحال هي أ وشحال هي بي. عندنا هاد غنستعملو هاد لي فورم هادو. عندنا ك فاكتور دو أ بلس بي أونتر بارونتيز، تنعاودو نكتبوهم. لا فورم الأولى هي ك فاكتور أ بلس بي إيغال أ ك فوا أ بلس ك فوا بي. هنا عندنا فوا. عندنا لا فورم الثانية ك فوا أ موان بي إيغال أ ك فوا أ موان ك فوا بي. إذا ناخدو ليغاليتي الأولى. شوف معايا هاد ليغاليتي الأولى 5
fois 3 plus 4 est égal à 5 fois 3 plus 5 fois 4. Ça veut dire هاد لا فورم هادي راه على هي على هاد لا فورم الاولى هادي، هاد ليغاليتي هادي راه هي هاد لا فورم هادي هي الاولى. ça veut dire دونك هنا عندنا بلس، دونك بلس هي لا فورم الاولى. دونك شحال غتكون كتساوي كا كما كتلاحظوا هنايا كا غتكون شحال؟ غتكون كا عندي هنايا هي 5، اذا كا سي 5، ا سي 3 و بي هي 4. ندوزو لا فورم الثانيه، شوفوا معايا. دونك عندي سي كا هنا 8 فاكتور دو 7 موان 2 ايكال 8 فوا 7 موان 8 فوا 2. ça veut dire ان كا est égal à 8، A est égal à 7، B est égal à 2. la forme الثانية عندنا هنا 4 fois 3 facteur de 1,2 moins 1 égale à 4 fois 3 fois 1,2 moins 4 fois 3 moins 4,3 fois 1. إذا هذه 4,3. ça veut dire أن K est égal à 4 fois عفوا 4,3. A est égal à 1,2 ou B est égal à 1. عندنا 7,2 fois 6,5 plus 7,2 fois 3,8 égale à 7,2 facteur 6,5 plus 3,8. ça veut dire أن K est égal à 7,2. A est égal à 6,5. B est égal à 3,8. عندنا هنايا 62 fois 14 moins 62 fois 12 égale à 62 facteur de 14 moins 12. ça veut dire أن K est égal à 62. A est égal à 14 ou B est égal à 12. نشوفوا l'exercice numéro 9. La première question, complétez les pointillés par égal ou différent. إذا هنا هاد البوانتيي هنا غادي نوضعو فيهم واش إيكال ولا ديفيرون. سافودير واش هاد الطرف الأول كيساوي الطرف الثاني أو كيخالفو. إذا باش نعرفو واش كيساوي ولا كيخالفو نحسبوهم تو سامبلومون. دونك اش عندنا هنايا 6، عندنا هنا 6 فاكتور دو 21 بلس 15 نحسبوها إيكال نطبقو عليها هاد لا فورم هادي الأولى. دونك بحال غنديرو 6 فوا 21 بلس 15، 5 بلس 1 سي 6، 2 بلس 1 سي 3. دونك بحال غنديرو 36 فوا 6، 6 في 6 36، 6 في 3 18 و 3 21. دونك صافي 216. نحسبو الطرف الثاني ونشوفو واش هو 216. دونك هي 6 فوا 21 بلس 6 فوا 15. دونك نطبقنا عليها هاد ليغاليتي الاولى. دونك سي فغي هنايا راها ايكال. عندنا ليغاليتي الثانيه 7 فوا 9 موان 3 انتر بارونتيز سي 7 فوا 9 بلس 7 فوا 3. دونك هادي راه هي لا فورم الثانيه، هي هادي راه هو هذا، ولكن هنا خصها ان سين موان وبالتالي هنايا راها ديفيرون. هنا عندنا 10 بلس 12 فوا 15 سي 15 فوا 10 هنايا بلس 15 فوا 12. دونك سي فري ايت ايكال. علاش؟ لان عندنا هادي راه هي لا فورم الاولى. développer en utilisant la distributivité. la distributivité هي هادي كتسمى لا distributivité التوزيعية، توزيعية الضرب على الجمع أو توزيعية الضرب على الطرح. développer en utilisant la distributivité ça veut dire donc شنو عندك هنايا؟ عندنا A égal هنايا c'est 5 fois 6,5 plus 4. donc on va utiliser la distributivité بمعنى التوزيعية، غنوزعو الضرب على الجمع. إذا هي هو هاد التمرين هذا. لاحظوا معايا. دونك هنايا عندنا K
égale هنايا نعاودو هنايا donc K égale à 5 A égale à 6,5 و B est égal à 4 ça veut dire أن غنديرو A égale غنرجعوها على شكل K facteur de A plus B égale نرجعوها لهنايا نديرو هاد لا فورم هادي K facteur de A plus B c'est K fois A plus K fois B donc égale à K fois A plus K fois B وغادي نعوضو دونك غنعوضو K égale à 5 donc هي 5 fois 6,5 plus 5 fois B c'est 4 إذن هذه هي لا ديستريبيتيفيتي أو درنا الطريقة ديال لا ديستريبيتيفيتي نفس الشيء هنا عندنا B égale à 7 fois 0,5 moins 0,22 en utilisant la distributivité toujours donc on va écrire نفس الشيء هنا au lieu de plus هنايا كما في الأولى au lieu de هنا plus عندنا moins donc ça on va distribuer la multiplication à la soustraction donc on va هي 7 K عندنا هنايا هي 7 fois A هو 0,5 نديرو لو سين موان ديالنا ونديرو عاوتاني 7 fois 0,2 donc هنايا C égale c'est 7 plus 11 entre parenthèses fois 2 égale donc هنايا نفس الشيء غنديرو 2 fois 7 plus on utilise la distributivité toujours plus 2 fois 11 بحال إذا هنايا نفس الشيء donc عندنا D égale à 5,7 moins 0,2 fois 10 donc égale à 10 fois K هو 10 fois 5,7 moins 10 fois 0,2 هنا كنستعملو التوزيعية ديال الضرب على الجمع أو الطرح. Troisième question calculée par deux façons différentes. هنا بالرجوع نعاود نرجع لهنايا هاد لا دوزيام كيسيون غنستعملو هاد لي زيغاليتي هادي لا بروميير ايغاليتي لا دوزيام ايغاليتي صافي غتستعملو هنا لا ديستريبيتيفيتي ديال الضرب على الجمع ديال لا ملتيبليكاسيون l'addition هنا لا ديستريبيتيفيتي ديال الملتيبليكاسيون على لا سوستراكسيون هذه كتسمى توزيعية الضرب على الجمع وهنا توزيعية الضرب على الطرح هنا هادو غتستعملو فيهم هادو تو سامبلومون عقلوا على هاد الخاصية هادي. Troisième question calculée par deux façons différentes donc هنا قالك ب deux façons différentes on va calculer cette formule. شنو عندك تما هنا هاد السؤال السؤال التروازيام كيسيون غنستعملو فيه هاد لا ديستريبيتيفيتي دونك عندنا غنكتبها هنايا لاحظوا معايا 5 فيرغول عندي 5,2 عفوا 5 بلس 2 فوا 12,3 هنا غنستعمل هذيك لا ديستريبيتيفيتي توزيعية الضرب على الجمع. شوفوا كيفاش غندير شنو عندي هنايا K égale à 12,3 وعندي A est égal à 2 وعندي B est égal à 5 أو العكس أو A est égal à 5 و B est égal à 2 دونك هنايا غندير هاد العملية هادي بحال اللي عندي هكا عندي هنايا K وعندي هنا A وعندي هنا B بحال ولا هنا A وهنا B بحال إذن اش غندير égal à K fois A plus K fois B هاد بلس هادي راه هي هادي اللي عندي هنايا اذا كندير هذا في هذا هنا راه فوا هذا في هذا زائد هذا في هذا اذا وغادي نحسب نفس الشيء هادشي اللي غندير هنايا دونك هذيك لا فورمول 5 plus 2 fois 12,3 égale c'est K fois A donc il y a 12,3 fois 2 plus 12,3 fois 5 نحسبها égal ندير 12,3 fois 2 donc 2 fois 3 c'est 6 2 fois 2 c'est 4 2 fois 1 c'est 2 ندير la virgule ديالي donc il y a 24
6, plus 5 fois 3, c'est 15. 5 fois 2, c'est 10, et le 1, c'est 11. 5 fois 1, c'est 5, et le 1, c'est 6. Et on dit la virgule هنايا. Donc ça تعطيني 61,5. Et on dit 61,5 زائد plus 24,6. 6 plus 5, c'est 11. La virgule. 4 plus 1, c'est 5, et le 1, c'est 6. 6 plus 2, c'est 8. Donc 86,1. 86,1. أنا حسبتها الطريقة الأولى. هذه هي الطريقة لا بروميير ميثود كندير التوزيعية لا ديستريبيتيفيتي ديال لا مولتيبليكاسيون لاديسيون. ندير دابا الطريقة الثانية. الطريقة الثانية غنكتب غنكتب هاد لا فورمول هادي، ها هي هاد لا فورمول هادي غنكتبها هنايا. دونك 5 بلس 2 فوا 12,3 ايكال، ندير ايكال ديالي هنايا ولا نديرها هنايا. غنحسب حسب هاد الاعداد لي اونتر بارونتيز غتعطيني هي 7. 5 بلس 2 سي 7 فوا 12,3 وغنحسب غندير العمليه ديالي 12,3 فوا 7. 7 فوا 3 سي 21. 7 fois 2, c'est 14 et le 2, c'est 16. 7 fois 1, c'est 7 et le 1, c'est 8. Donc, on doit mettre la virgule ici entre 6 et 1. Donc, il y a 86,1. هي هاد العملية هادي راه كما كتلاحظوا راه صحيحة عندي. إذا هنايا 86 plus 1 هنا 86 plus 1. Donc, ça fait 86 plus 1. إذا هنا حسبتهم دو فاسون باستعمال التوزيعية ديال الضرب على الجمع. لا ديستريبيتيفيتي دو لا مولتيبليكاسيون لاديسيون. انهينا السلسلة رقم 1. موعدنا إن شاء الله في السلسلة رقم 2. دمتم في حفظ الله ورعايته وبالتوفيق.